سلام زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. عيدكم مبارك، تعيدوا بالصحة والهنا، ان شاء الله العقوبة العام الجاي يلقاكم صحاح. Alors الوصفة تاعنا تاع اليوم حنقاسم معكم وصفه تاع شطيطحه اللحم. على بالي تعرفوا كامل ديروا شطيطحه اللحم، بصح حبيت نطلع عليكم وتقاسموها كيف كيف. Alors الوصفة تاعنا تاع اليوم واش فيها؟ عندنا الثوم، عندنا واحد 5 سنينات حتى 6 سنينات هكذاك تاع الثوم، نرحوهم ونقلوهم في شوية زيت مع مغرف كبيرة تاع طوماطيش. نزيدو عليها les épices، عندنا مغرف هكذا صغيرة مع شوية تاع العكري، عندنا فلفل الكحل، عندنا شوية راس الحانوت، وعندنا كمون. Voilà، ما يجوش فيها les épices بزاف. ومن بعد كي تقلوهم هكذا شوية نزيدو عليها اللحم تاعكم. انا خلطت بين اللحم البقري واللحم الغنمي. Voilà، ومن بعد نزيدو عليها كمشه تاع حميصه هكذايا والملح bien sûr، تخلوهم يتقلاو. ومن بعد انا زدت عليهم واحد 2 كيسان تاع الماء، خليتهم شغل يتقلاو في هذيك شغل petite sauce هكذايا. زدت عليهم زوج قرون تاع الحار تاع قناوه، ولا حبيتو ديروا تاع الدرسه ولا كما حبيتو. ومن بعد كي يتقلاو مليح مرقت عادي، باش ما تمرقوش بزاف كي طيبوا في الكوكوطه، يعني شغل باش تجيكم المرقه تاعكم تجيكم ثقيلة. Voilà، وديروها طيب. المهم نص ساعة هكذاك طيب لكم. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم الوصفة تاع اليوم. الى وصفات اخرى، الى اللقاء.